صباح الخير والفل والياسمين، صباحكم سعادة. اليوم حنطلع نتمشى شوي بالسلطان أحمد وبعدين نروح مكان تاني. أول مشوار عملناه، الله يرضى عنها، الله يرضى عنها فاتن العلي، قالت لي خالته بما انك بهذا الاوتيل اوعك تضيعي على حالك اطلالة فندق The And اسمه، مقابل فندقنا. هاي فندقنا، شايفين؟ هاي فندقنا. انا قاعدة واقفة هلا فوق مسجد السلطان احمد بمآذنه الستة ما شاء الله. وهدول اظن الحمامات التركية اللي تابعة لآيا صوفيا، اظن انها الحمامات التركية صح؟ اظن. ما شاء الله لا قوة الا بالله، ما شاء الله. هذا طبعا توب كابي هناك، قصر توب كابي طبعا. اللهم صل على النبي، ايش هالمنظر الخيالي. شكرا فاتن، شكرا شكرا على النصيحة حقيقة. يا الله ما شاء الله لا قوة الا بالله، ما شاء الله ما تتخيلوا سعادتي بالمنظر. طبعا هاي البحر قدامنا الحمد لله، روعة ما شاء الله لا قوة إلا بالله، اللهم صل على النبي. يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا. أفرجيكم هلا شارعنا من بدايته. okay، هي احنا طلع، هاي الاوتيل، لو طلعنا من يمين الاوتيل بنمشي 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 نتوفة يعني. هذا اللي عليه الكرميد الأحمر هذا الباسيليكا سيسترنز، وهي هون محطة ترام السلطان أحمد. هي ترام طالع قدامكم، والنوارس رايحة جاي ما شاء الله لا قوة إلا بالله. هلا لو طلعنا من شمال الاوتيل، طلعنا من الاوتيل، خلينا الاوتيل على يسارنا، انا قصدي اوتيل فوق طبعا، مشينا التوفة يدب يعني بعد العمارة الصفراء هاي الزهرية، بعدين الشارع ما في على طول. طبعا هذا كله محلات ومطاعم وقعدات. اسم المطعم اللي تابع للاوتيل بانوراما restaurant. اللهم صل على النبي، مو قادرة أوقف، ما حدا يحكي معي ما شاء الله. اللهم لك الحمد والمنة، بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله، الحمد لله رب العالمين. الله يديمها علينا وعليكم نعمة ويحفظها من الزوال بجاه اسم لا إله إلا الله، كل النعم إن شاء الله يا رب يا كريم. اللي هناك برج غلطة طبعا، ما شاء الله. هاي فندقنا، نزلنا تحت. يا إلهي منظر حقيقة مش عادي. شوفي في هون DHL اللي بيحتاج يبعث إشي، فكرة حلوة. وصلنا عند الباسيليكا سيسترنز اللي هي خزانات المياه المائية الرومانية. هذا المخرج ولازم نروح هون على المدخل. أفرجيكم أسعار التذاكر، 190 ليرة. وهاي هي الباسيليكا سيسترنز. تخيلوا هذا تحت الأرض. طبعا عشان تكونوا عارفين ترى في رطوبة عالية، عشان اللي ما بيتحمل الرطوبة أو بضيق نفسه يكون عارف. okay، وشوفوا الدرج كيف طويل، ترى احنا اجينا درج طويل، وهون كمان لسه درج طويل. شوفوا شو عاملين الناس هون، رامين فلوس زي فونتانا دي تريفي اللي بروما. ابو معن زت مصاري عشان يا رب قال نضلنا نرجع نيجي هون. بعدين ما لهمش داعي. المنظر جميل وحلو. شوفوا المي، يا الله. فاكرين فيلم عادل إمام لما نزل يلم الفلوس؟ أول مرة إجينا هون سنة 2012 وما رجعنا إجينا، مش عارفة. حتلاقوا كذا عمل فني هون contemporary، يعني معاصر، أشياء حلوة. شوفوا العمل الفني هذا كمان، لا حلو، حبيت. شوفوا يا جماعة، ترى يمكن عشان كنت أشتغل بكلية الفنون الجميلة كمان، فبلفت نظري هيك أشياء. يا مساء الفل. ريحنا شوي بعد مشوار السلطان أحمد، وبعد مشوار ال Basilica Cisterns، الخزانات المياه المائية، وهلأ رايحين على أسكودار. يا مساء الخير. اجينا على غالية Lounge عند قصب كوتشوكسو على نهر كوكسو. المكان حلو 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 حلو، كلمة حق تقال انه حلو. نشوف هلا جوا. طبعا اكيد حنطلع نقعد برا، حتى لو برد حنطلع نقعد برا برضه. اخيرا طلعت الشمس، الحمد لله رب العالمين. اللي قدامنا قلعة روميلي هيساري، واللي عندنا احنا هاي هي قلعة الاناضول. وهذا جسر محمد الفاتح، يمكن انا واحد في واحد من هذه الصورة مش عارفة هلا. بسم الله ما شاء الله لا قوة الا بالله، اطلالة خيالية. أبان ولا ما أبان؟ خلينا الصورة السولة. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. المنظر أبو معن، كيف المنظر؟ بعقد. البيتزا شكلها مغري. شيرين كيف الفراخ؟ وسط. وسط. طيب إيه، انا دقت البطاطا من كثر الشبت فيها، ما دقتش اللحمة. كيف البيتزا؟ البيتزا كويسة بقول ابو معن.